قبل فترة يا شباب كان لي محاضرة في الطائف، مرت ثانويات، مرت حتى أحد الثانويات ثانوية هوازن إلى الآن أذكرها فيها 1500 طالب، فتكفون أنتم 900 يعني فرق كبير يعني. المهم بقى نصف ساعة على أذان الظهر، فقلت للشيخ اللي معي هو مدير مكتب دعوة واللي كان جزاه الله خير يوصلني، قلت له كم بقى على الظهر؟ قال باقي نصف ساعة. قلت فيه مشوار ودي أمره، ظن أني بمر قاضي أسلم عليه ولا بمر مكتبة. قال وين تبغى؟ قلت ودي أمر مستشفى المجانين، مستشفى شهر. قال ليش يا شيخ تكشف على عقلك؟ قلت لا عقلي مربوط ما يحتاج أكشف عليه، لكن أخي خلينا نشوفهم. قال يا شيخ ممنوع الدخول وما ادري. قلت المهم بدبرها الله تعالى توصلني. أخذني بيدي وذهب بي إلى مستشفى شهر. وصلنا عند الباب، فلما أقبلنا بندخل وقفنا سكوتي اللي عند الباب الأمن. قال وين؟ جايين الصبح احنا، الزيارة الساعة 3:30. قلت لا احنا ما احنا بزوار، احنا نبغى نشوف المجانين. قال هو متحف هو؟ كل من جاي يتفرج على المجانين؟ قلت لا والله آسف يا أخي بس نبغى ناخذ عبرة. قال عبرة ما عبرة تفضل. قلت طيب ممكن أقابل المدير؟ قال هذا مكتب المدير هنا. دخلت على المدير سلمت عليه وقلت له أنا والله ألقي محاضرات فإذا ودي إني أعتبر مما أرى. قال طيب تفضل معي. أخذني بيدي ودخلني فوق عندهم. أقبلنا على ممر وإحنا نمشي أنا والمدير، مدير المستشفى الدكتور هذا وصاحبي، مرينا على غرفة على يسار، غرفة مغلقة والباب في فتحة شبر في شبرين تقريبا، والغرفة لون الجدران باللون البني وأرضها باللون البني. فلما رأيت فإذا في واحد جوا الغرفة يأشر بيديه ويستهبل ويسوي حركات. قلت يا دكتور هذا ليش حاطينه هنا؟ قال مجنون. قلت أخذ إنه مجنون ولا كان ما حطيته مستشفى المجانين، لكن ليش تحبسونه في هذه الغرفة وحده؟ قال هذا مجنون وإذا رأى أمامه جدار يأتي ويضرب هالجدار، يعطيه راس، يعطيه ركبة، يعطيه بوكس، يعطيه يضرب الجدار. يقول يعني ما في حل إلا أن نضع في غرفة كل جدرانها اسفنج. لو تجلس يا شيخ شوي وجدت بعد شوي يخمر كذا ويقوم يصفق الجدار كوس، ثم يتعب ويقع على الأرض مجنون. صار بعد هذا الحال قريب من 20 سنة قبل لا يجيني ولد أكثر. قلت الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك، تركته ومضيت. مرينا على غرفة أخرى. هذه الغرفة يا شباب كبيرة، يمكن يجي لها يمكن ربع هالمكان تقريبا، وإذا فيها قريب من 30 مجنون، كل واحد منهم عايش حياته. هذا يغني وذا يسولف وذا يكذب وذا يصلي وذا قاعد يناظر يتأمل، واحد يرقص، كل واحد عايش حياته مجانين. وإذا من بينهم 3 مجلسين على كراسي وكل واحد مربوط في الكرسي اللي هو جالس عليه. قلت يا دكتور هذول ليش مربطينهم؟ قال يا أخي هؤلاء مجانين. قلت اشغل أمي أنت مجانين أدري مجانين، لكن ليش تربطونهم؟ هذول 30 واحد مطلقين، ليش هذول مربطينهم؟ قال يا شيخ هذا مجنون وإذا رأى أمامه أحد يجي يضربه، ممكن لو نفكه يجي يطقك، يكسر اللمبات، يعفق المراوح، يصفق الباب. فما في حل إلا من يوم يصبح إلى أن يمسي وهو مربوط على هذا الكرسي، نلبسه حفايم عشان البول والغاء ونحط على هذا الكرسي لين الليل. قلت الحمد لله الذي عافاني من ذلك. هذا صار له 8 سنين، هذا صار له 9 سنين. مشينا أتينا على غرفة على يسار، وإذا هذه الغرفة أيضا مثل السابقات في حجمها يعني، وإذا فيها 30 أو 40 مجنون. لكني رأيت أول ما دخلت رأيت منظر، رجعت وقلت يا دكتور اتق الله. رأيت يا جماعة رجلا عمره يمكن 55 سنة قد ابيض شعر شاربه ورأسه، وإذا هو عاري كما خلقه الله. والله يا شباب حتى الذي يستر العورة المغلظة ما هو عليه، عاري. قلت يا دكتور والله كأني أشوف الجالس كذا ونظرنا. قلت يا دكتور هذا اتق الله، حتى لو مجنون ما يجوز انك تخلع ملابسه، ما حرام، حتى الميت ما يجوز. كيف هو حي؟ قال يا أخي انتظر شوي. قلت كيف انتظر يا دكتور؟ الله اتق الله. قال يا شيخ هذا لا يمكن يلبس ملابس. قلت لماذا؟ قال هذا إذا لبسناه ملابس ما يتحمل على جسمه، يبدأ على طول يعطه ويشققها.
فإذا تمزقت معه الملابس بدأ يحاول يبلعها فيتقيأ وتنشف له هنا يكاد أن يموت، يبلع يعني ملابس قماش. يقول أحيانا يشده ويبدأ يخدم نفسه ولا يخدم الناس. يقول فما في حل إلا أن يبقى على مثل هذا الحال حاليا. قلت الحمد لله الذي عافاني وابتلاكم به ومضيت. قال لي طيب بنروح الحين يمين. قلت خلاص فكني الله يخليك، كيف